للسيد الوزير المحترم لتقديم مشاريع القوانين الثلاثة دفعة واحدة، فليتفضل مشكورا. شكرا سيد الرئيس. السيدات والسادة النواب المحترمون، يشرفني أن ألتقي بكم في هذه الجلسة العامة لأعرض على مجلسكم الموقر مشاريع النصوص التشريعية التي ستشكل الإطار القانوني لاستحقاقات الانتخابية المزمع إجراؤها خلال سنة 2009. ويتعلق الأمر بمشاريع النصوص التالية: مشروع قانون رقم 0836 بتغيير وتتميم القانون رقم 97/9 متعلق بمدونة الانتخابات، مشروع قانون رقم 0837 بتنظيم مراجعة استثنائية للوائح الانتخابية العامة، ومشروع قانون رقم 0838 بتنظيم مراجعة استثنائية للوائح الانتخابية الخاصة بالغرف المهنية. وقبل التذكير بأهم المحطات التي ميزت المسار التي تم اعتماده لإعداد مشاريع النصوص المعروضة على أنظار مجلسكم الموقر واستعراض أهم مضامينها، أود في البداية أن أؤكد أن المشاريع المذكورة تم إعدادها وطرحها خلال الدورة التشريعية الجارية تنفيذاً للتوجيهات الملكية السامية. كما أود أن أؤكد أيضاً أن هذه المشاريع تعد ثمرة مشاورات موسعة مع مختلف مكونات الحقل السياسي الوطني بقصد أخذ رأيها بهذا الخصوص، سواء من خلال دعوتها لتقديم اقتراحاتها وملاحظاتها، أو بواسطة عقد لقاءات مباشرة مع قادة الأحزاب السياسية الأكثر تمثيلية، أو من خلال عرض الأرضية المقترحة للإعداد القانوني للانتخابات المقبلة على أنظار اللجنة التقنية التي استدعي لها ممثلو كافة الهيئات السياسية الممثلة في البرلمان، وكذا من خلال اللقاءات التشاورية التي تمت مع السادة رؤساء الفرق البرلمانية. أغتنم هذه الفرصة لأنوه بمستوى الحوار الجاد والمسؤول الذي ساد أشغال اللجنة الداخلية واللامركزية والبنيات الأساسية بمناسبة دراستها لمشاريع القوانين المذكورة، حيث مكن هذا الحوار من توضيح المواقف والآراء وتقليص دائرة الاختلاف وتحسين وإغناء المقتضيات المقترحة. سيد الرئيس، السيدات والسادة النواب، إن المقتضيات والإجراءات المقترحة في مشاريع النصوص المعروضة على أنظار مجلسكم الموقر وما أدخل عليها من تعديلات وتحسينات على مستوى اللجنة الداخلية لتؤسس بحق محطة تاريخية مميزة في مسار الحياة الانتخابية الوطنية، وتشكل نقلة نوعية في مجال تطوير وترسيخ وتحصين المنظومة الانتخابية ببلادنا. إن مشاريع القوانين المذكورة تزخر بعدة تحسينات وتدقيقات ذات طابع تقني وتنظيمي قد لا يتسع المجال لاستعراضها بشكل مفصل، غير أنني سأكتفي هنا بالتذكير فقط بالإجراءات الرئيسية المقترحة في المشاريع المذكورة اعتباراً لأهميتها البالغة ولحمولاتها السياسية القوية. فبخصوص الأهلية للانتخاب، فإن أهم تعديل يقترح في هذا الباب يتمثل في تحديد سن الترشيح المنصوص عليه في مدونة الانتخابات في 21 سنة شمسية كاملة على الأقل عوض 23 سنة حالياً، وذلك تنفيذاً للتوجيهات الملكية السامية. ويشكل هذا الإجراء إشارة ملكية قوية موجهة لفئة الشباب بهدف حفزها على الانخراط بكثافة في الحياة الانتخابية المحلية والمشاركة الفاعلة في تدبير الشأن المحلي. ولتأهيل الإطار التشريعي المنظم للهيئة الناخبة الوطنية، فإن التعديل الأساسي المقترح في هذا الباب يرمي إلى اعتماد قواعد مبسطة وفعالة تمكن من ضبط مضمون اللوائح الانتخابية العامة وتحقيق شفافيتها وسلامتها ومطابقتها لواقع الهيئة الناخبة في كل جماعة ومقاطعة. ولهذه الغاية
يقترح مشروع القانون المعدل لمدونة الانتخابات إجراءين رئيسيين. يتعلق الأول بالاقتصار في مجال التسجيل على اعتماد علاقة الإقامة بالجماعة المراد التسجيل بها، وحذف الإمكانية المتاحة حالياً التي تسمح استثناء بالتسجيل في لائحة جماعة الازدياد. بينما يتعلق الثاني بضبط هوية المسجلين في اللوائح الانتخابية بشكل واضح ودقيق من خلال اعتماد بطاقة التعريف الوطنية كوثيقة رسمية للإثبات هوية طالب التسجيل. إن الإجراءين السالفي الذكر يشكلان تطوراً كبيراً ونوعياً بالنسبة للتشريع الانتخابي الوطني، ويستدعي تفعيلهما بالشكل المطلوب انخراط الهيئات المشرفة على اللوائح الانتخابية من رؤساء المجالس الجماعية ومجالس المقاطعات بصفتهم رؤساء اللجان الإدارية ومنتخبين وسلطات إدارية محلية بشكل جاد ومسؤول لإنجاح عملية المراجعة الاستثنائية للوائح الانتخابية العامة المزمع تنظيمها في مطلع سنة 2009، كما يتطلب أيضا مساهمة فعالة من لدن الهيئات السياسية. ولا بد هنا من الإشارة إلى أن التطبيق السليم الملتزم للإجراءين سالفي الذكر من شأنه أن يؤدي إلى تسجيل نتائج إيجابية في مجال تنقية اللوائح الانتخابية وتطهيرها من كل الشوائب، وتجاوباً مع القناعة المشتركة بشأن ضرورة اعتماد نظام انتخابي جماعي قائم على الاستقرار والتدرج بما يمكن من تراكم التجربة واستثمار الإمكانيات التي يتيحها أسلوب الاقتراع المعتمد حالياً لتحقيق حكامة محلية جيدة بالنسبة للتجمعات الحضرية الكبرى والمتوسطة، وتعزيز التمثيلية بالنسبة للبلديات الصغرى والجماعات القروية. فإن مشروع القانون يقترح الاحتفاظ بأسلوب الانتخاب المزدوج الجاري به العمل مع مراجعة بعض قواعده التطبيقية. وهكذا فإن المشروع يقترح من جهة تطبيق أسلوب الاقتراع باللائحة في الجماعات التي يفوق عدد سكانها 35,000 نسمة عوض 25,000 نسمة حالياً، ومن جهة أخرى رفع نسبة الأصوات المطلوبة للمشاركة في عملية توزيع المقاعد في الجماعات أو المقاطعات. ومن الطبيعي أن لا تحظى التعديلات المطروحة في هذا الباب بالتوافق المطلق لمختلف الهيئات السياسية، باعتبار أن المقترحات والمواقف المعبر عنها من طرف كل تيار سياسي تنطلق من منظوره الخاص وتندرج في سياق خططه واستراتيجيته الانتخابية. وإيمانا بأن الهدف الأساسي المتوخى يتمثل في وضع تشريع يوفر الأرضية القانونية التي تساعد على ضمان انتخابات ينبثق عنها مشهد تمثيلي محلي واضح بأغلبية منسجمة، فقد تفاعلت فرق الأغلبية إيجابيا مع بعض الفعاليات السياسية الأخرى وتقدمت بتعديل قبلته الحكومة يهدف إلى الرفع من نسبة الأصوات المطلوبة للمشاركة في عملية توزيع المقاعد من 5 إلى 6% من الأصوات. وبذلك فإننا نعتبر أن التعديلات الواردة في مشروع القانون تشكل خياراً عملياً يرضي بدرجة مقبولة كافة الأطراف ويضمن التوفيق بشكل إيجابي بين مقترحات تتسم أصلاً بالتباين والتعارض. سيد الرئيس، السيدات والسادة النواب المحترمين، فيما يتعلق بدعم التمثيلية النسوية في المجالس المحلية، وأمام الصعوبات القانونية والدستورية التي تحول دون إدراج مقتضيات تشريعية صريحة لفائدة المرأة في مدونة الانتخابات، فإن مشروع القانون خصص أحكام لدعم قدرات النساء التمثيلية بمناسبة الانتخابات العامة الجماعية والتشريعية من خلال آلية أطلق عليها اسم صندوق الدعم لتشجيع تمثيلية النساء. وتنفيذاً للتعليمات الملكية السامية الموجهة إلى كل من الحكومة والبرلمان قصد التعاون المثمر من أجل إيجاد الآليات الناجعة لتشجيع حضور ملائم وأوسع للمرأة في المجالس الجماعية ترشيحاً وانتخاباً، فقد تضافرت جهود كافة الأطراف
من حكومة وفرق نيابية في مناخ يتجاوز النظرة الذاتية الضيقة ويغلب المصلحة الوطنية العليا لاستكشاف الآليات والسبل الكفيلة ببلوغ الغاية المرجوة في هذا الباب. وقد أسفر التفكير المعمق والتشاور المثمر والتنسيق الإرادي بين كافة الأطراف عن نتيجة محمودة تتمثل في اعتماد تصور مبني على إحداث دائرة انتخابية إضافية على مستوى كل جماعة حضرية أو قروية أو مقاطعة، مستلهمة من مبدأ الدائرة الوطنية المحدثة بالنسبة لمجلس النواب. ويتحدد عدد المقاعد المخصصة للدائرة الإضافية في كل جماعة في مقعدين بالنسبة لمجالس الجماعات التي ينتخب أعضاؤها بالاقتراع الفردي، و4 مقاعد بالنسبة لمجالس الجماعات التي ينتخب أعضاؤها عن طريق الاقتراع باللائحة والتي لا يفوق عدد سكانها 200,000 نسمة. أما بالنسبة لمجالس الجماعات التي ينتخب أعضاؤها عن طريق الاقتراع باللائحة والتي يفوق عدد سكانها 200,000 نسمة وغير مقسمة إلى مقاطعات، فقد خصص لها 6 مقاعد، في حين خصص للمجالس الجماعات المقسمة إلى مقاطعات مقعدين برسم كل مقاطعة ومقعدان برسم مستشار المقاطعة بالنسبة لمجالس المقاطعات. ودون الدخول في التفاصيل القانونية للآلية التشريعية المذكورة، فإن عدد المقاعد التي تتيحها هذه الآلية لوحدها لفائدة المرأة المغربية يفوق في المجموع 3250 مقعدا، أي بمعدل وطني يزيد على 12% مقابل نسبة 0.56% المسجلة سنة 2003. إن هذا الإنجاز الكبير ليشكل في نظرنا نقلة نوعية وخطوة جبارة في مجال الإدماج الفعلي للمرأة المغربية في المؤسسة الجماعية وإشراكها بكيفية حقيقية في تدبير الشأن المحلي. ولا بد هنا من الإشارة إلى التحديات التقنية والتنظيمية والعملية التي قد تعترض تطبيق هذه الآلية، خاصة على مستوى كيفية الاقتراع وما تستلزمه من ضرورة تنظيم حملات مكثفة بمساهمة كافة الأطراف المعنية من إدارة ومنتخبين وأحزاب سياسية ووسائل الإعلام لتفسير طريقة التصويت، ضماناً لاستيعاب وفهم مختلف شرائح الناخبين لها. ولدعم الإجراء التشريعي المتعلق بإحداث دائرة انتخابية إضافية في كل جماعة حضرية أو قروية ومقاطعة، وفي سياق الإجراءات المواكبة له، فإن الهيئات السياسية مدعوة للتوقيع على ميثاق شرف تلتزم بموجبه بتخصيص الدائرة المذكورة لفائدة العنصر النسوي، مع تجديد التزامها بالحرص على تخليق العملية الانتخابية المقبلة وخوض غمار حملات انتخابية يتبعها تنافس شريف. وعلاقة بتخليق العمليات الانتخابية وضمان سلامتها، فقد تم إدراج تعديلات مهمة في هذا الباب تتوخى بالأساس ضبط مصادر تمويل الحملات الانتخابية للمرشحين وإضفاء الشفافية اللازمة عليها، وذلك عن طريق إلزام المرشحين بوضع بيان مفصل لمصادر تمويل حملاتهم الانتخابية، إلى جانب جرد بالمبالغ التي صرفوها بمناسبة هذه الحملات. كما أن التعديلات المقترحة لضبط هوية الناخبين سواء خلال مرحلة التسجيل أو التصويت، وكذا اعتماد بطاقة التعريف الوطنية كوثيقة أساسية لإثبات الهوية والاقتصار في التسجيل على علاقة الإقامة بالجماعة، وحصر دور البطاقة الانتخابية في التعريف بعنوان مكتب التصويت دون أن يكون لها أي دور إثباتي خلال عملية التصويت، تشكل بدورها تدابير فعالة في مجال تحصين عملية الاقتراع وتخليقها. السيد الرئيس، السيدات والسادة النواب المحترمون، إن أهمية المحطة الانتخابية المقبلة لا يمكن اختزالها في الجانب التقني أو القانوني الصرف المنظم للاقتراع المحلي، بل تقتضي منا جميعا أن نستحضر المنظور الملكي السامي الذي يعتبر الجماعات المحلية
بمثابة المحك الفعلي لترسيخ ثقة المواطن في الهيئات التمثيلية، باعتبارها مجالس متأمنة على حاجيات الأساسية ومعيشه اليومي، الشيء الذي يستدعي من الجميع العمل على جعل الانتخابات المقبلة استحقاقات تنموية وليس مجرد رهانات سياسوية. وخير ما أختتم به كلمتي هاته مقتطف من خطاب صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله بمناسبة افتتاح الدورة الأولى من السنة التشريعية الحالية، يتعلق بالرهان الكبير الذي يحيط بالموعد الانتخابي المقبل المحدد في 12 يونيو 2009. أدعو الجميع إلى استحضار مضامينه النبيلة ومقاصده السامية بإمعان كبير، حيث قال جلالته حفظه الله: إننا لنتوخى من الأحزاب السياسية الفاعلة أن تجعل من الفترة الفاصلة بيننا وبين هذا التاريخ فرصة لبلورة برامج للتنمية المحلية المندمجة ولانتقاء النخب المؤهلة للنهوض بها بكل كفاءة وأمانة. كما ندعو الجميع، سلطات وهيئات، أفراد وجماعات، إلى الالتزام باحترام القانون بكل مسؤولية ويقظة وتجرد وحزم في ضمان مساواة الأحزاب السياسية وكافة المواطنين أمامه بدون أي مفاضلة. انتهى كلام جلالة الملك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا للسيد الوزير.